حتى مدى 15/8/2012، تدمير دبابة لجيش الأسد الخائن، أبطال كتيبة جند سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر عليك. الله يحيي الشباب. الله أكبر. بإذن الله النصر الله لنا. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أبطال جند سيدنا محمد. لا إله إلا الله. الله أكبر. سرية رجال الله. سرية رجال الله. الله. الله, الله أكبر أكبر. ولله الحمد. لواء درع الثورة. مو لواء درع. خبرت لبشار هون بإدلب. الله أكبر. سرمدى 15/8/2012. أبو أوس الشامي. الله أكبر. أحد أبطال كتيبة جند سيدنا محمد، والذي رمى أول قاذفة على الدبابة وفجرها بعون الله. الله أكبر. أبو علي، أبو علي كمان، أبو علي. طمني على حياكم الشباب الله. يا شيخ. على العصر الجمهوري. إن شاء الله جايينك على عصر دارك. الطيارة عم تقصف. الحمد لله على سلامتكم، طمني على الشباب. أبطال كتيبة جند سيدنا محمد. رب العالمين. عم تقصف الطيارة.